القصه ديالي بدات في فيسبوك. واحد النهار تعرفت على واحد الولد كان في فيسبوك، كان كيهتم بيا بزاف، وكنا غير اصدقاء صافي وما كنعرفوش كاع بعضياتنا. وانا كان قال لي بلا هو صغير عليا غير بعام واحد. ومن بعد الهضره الكثيره اللي كنهضروا هنا، وكان ولد مربي ومحترم، وداك الاهتمام ديالو وكلامو اللي كان فيه الاداب خلاني نعتبره صديق، وصديق عزيز بزاف. ولكن مع الوقت طلب مني نرتبط به، وانا رفضت حيت انا اكبر منه بعام، وقلت ليه لا. ومع الوقت بقينا كنهضروا كاصدقاء، وشويه تحولت صداقتنا للواتساب، وزدنا تقربنا واهتمينا ببعضياتنا. وهو كان يستاهل الثقه اللي عطيته. في الاخير انجذبت ليه، وقع اعجاب بيناتنا. هو طلب مني مره اخرى نرتبط به، وقبلت واخا انا كبر منه بعام. ومع هو كان في نفس المدينة، كان في مدينة أخرى، وكان صغير عليا ولكن خدام، ما كانش عنده مشكل ديال الفلوس. واحد النهار جا شافني واحترمني، وبغينا بعضياتنا بزاف، وتشاركنا الحلوة والمرة، وعلاقتنا مازال دابا ما دازت عليها عام. الآن قال لي أنه صغير عليا بعامين، وتصدمت وشرت بطاقته الوطنية وأنا دابا عندي 22 عام، وأنا كبر منه بعامين. داك الساعة في الأول قلت ليه الناس غيهضروا فينا حيت أنا كبيرة عليك، وقنعني بلي ما كاين حتى شي مشكل. وتكلم على السيدة عائشة رضي الله عنها اللي كبر من نبينا صلى الله عليه وسلم. هو بغاني بزاف، ما نكرتش بلي أنا كنت محمقاه، ودابا كثرت المشاكل بيناتنا وانا ضعفت بزاف. وقال لي انت بديتي كتباني كبيره عليا بزاف، وانا خايف من ماما لا ترفض، وخايف مع الوقت تولي تباني كبيره، والمراه دغيا كتشرف. وكنحاول نقنعه بلي انا غير ما مهتميتش براسي، وان المشكل ربيت عليه الكبده. وهو قال خايف من ماما ترفض، وفي التالي هو ما يمكنش يعارض الكلام الام ديالو، ووعدني بلي عمرو يتخلى عليا، وعطاني وعود كثيره. ودابا دا صغير ايام قليله على دوك الوعود، هو يقول لي صافي علاقتنا سالات، وانتي ما تستاهليش دوك الوعود. صافي قلت ليه ما غلطت معاك فوالو، وبكيت وبكيت وبكيت، وقلت ليه نعس الشيطان وما داهاش فيا. وقال لك بغى يبقى سيليباتير حيت هو كان متشبت بهاد العلاقه قبل ما نتشبت بها انا. هو كان مزيان معايا وما ننساش الخير ديالو، وهتم بيا بزاف وكيدافع عليا. ولكن دابا هو قطع داك العلاقه، وانا مازال باقيه باغاه. وكان بكي بزاف بالليل باش كنبغي نعس حيت شرحني وما وفاش بالوعود ديالو. تصدمت بزاف، كنت بنت 19 عام باش نتصدم، ولكن انا راني كبيره 22 عام. وتيقته حيت هو كان مكاينش بحاله وما كيخبيش عليا. ودابا صدمني وانا هدرت مع اختو في فيسبوك، وقالت لي هو ما كذبش عليك. والصراحه والديا ما كانوش ما يتقبلوا اصلا، حيت هو كان كيقول لهم عادي المرأة كتكون كبيرة على الراجل، غير المجتمع خايب. وانا دابا تصدمت حيت تيقت، وهو وعدني وكاع موفى بالوعود ديالو، وكنت معاه في الحلوة وفي المرة، وهو بلوكاني حاليا. وقال لك ما نستاهلش الوعود اللي عطاني، وسالا علاقته بيا بلا ما ندير حتى غلط. المشكل انا مازال جرحي جديد وما بغيتش ننسى، وهو كيوفي بالوعد ديالو. وغنتسناه غيجي النهار ويدق بابنا. هو غير مازال داكشي علاش كيقول هكاك. وليت حمقى غير مع راسي، وبغيتكم عافاكم تنصحوني باش نفيق من الاحلام اللي معيشه راسي فيها. واش غادي يجي يخطبني ولا صافي غير نساه ونحيدو من بالي؟